مرحبا. قرأت اليوم خبر كلش خلاني أكون سعيد بصراحة. حكومة إقليم كردستان أخذت خطوة جريئة وأعلنت إيقاف استيراد الخضروات من الخارج، وبالتحديد إيران، لدعم المنتجات المحلية. خطوة طال انتظارها وراح يكون لها أثر إيجابي كبير على الاقتصاد العراقي. القرار يشمل كذلك الاعتماد على المحاصيل الزراعية من الوسط والجنوب، وهاي بحد ذاتها خطوة مهمة لتوحيد الجهود الزراعية بين كل مناطق العراق. فلاحين الوسط والجنوب راح يلعبون دور كبير في تغطية احتياجات أسواق الإقليم، وهذا يعني دعم مباشر للمنتج المحلي وتعزيز الترابط الاقتصادي بين المحافظات. هذا القرار يدعم الاقتصاد العراقي كله، لأن كل دينار يصرف على المنتج المحلي يرجع للدورة الاقتصادية الداخلية ويخلق فرص عمل ويدعم الصناعات المرتبطة ويقلل نزيف الدولار اللي يطلع يوميا للاستيراد. السؤال اللي كلش مهم يطلع هنا، شوكت ممكن نشوف قرارات مماثلة للحكومة الاتحادية؟ احنا نتأمل خير ونطالب بخطوات جدية لتعزيز الزراعة والصناعة المحلية بكل مناطق العراق. تحياتي.